فوائد ماء البحر للجسم: تحسين الدورة الدموية. المعادن الموجودة في ماء البحر مثل المغنيسيوم والبوتاسيوم تساعد في تنشيط الدورة الدموية. تعزيز صحة الجلد. ماء البحر يعالج حب الشباب، الإكزيما والصدفية بفضل خصائصه المضادة للبكتيريا. الاسترخاء وتقليل التوتر. السباحة في البحر تريح الأعصاب وتقلل من التوتر بفضل محتواه من المغنيسيوم. تنظيف الجروح. ماء البحر معقم طبيعي يساعد في تنظيف الجروح وتسريع التئامها. تحسين التنفس. استنشاق هواء البحر يرطب الممرات الأنفية ويخفف من احتقان الأنف. دعم المفاصل والعضلات. السباحة في البحر تخفف من آلام المفاصل والتهاب العضلات.